باوع، ترى انزل اموتك تموت، فهمت ولا لا؟ يلا ابوي، امشي للدكتور، امشي خل اخذك. على كيفك، على كيفك، راح يفتح الدكتور. السلام عليكم. عليكم السلام، شنو هاي الدراجة؟ ها ابوي، شلون اشتريت الدراجة هاي؟ لك بابا، هي الدراجة كنت انا صاحبها، انت ما تشوف المشاكل اللي تصير بالدراجه؟ يلا امشي رجعها. ابويا، ما يصير هيك، جال احنا حتى على الدراجة لحقتنا. حسين، ترى جاي يقدم لك نصيحة هو، ثانيا شنو تصيح عليه؟ اخوك الصغير غير ابوك. راح هذا الطفل يريد ينصحني. باوع، ترى انزل اموتك تموت، فهمت ولا لا؟ اسكت ابويا، عوفوا. لك ولدي، ما تكبرون تبقون انتم جهال بنظري، وخاف عليكم والله، هذا نار شر، وخاف عليكم تدعمونكم واحد. قبل انا ايش رايد منكم؟ ما تدير بالكم من الشارع. ابويا، انت والله بطران، اخذ الدكتور ودير بالك تموت في الطريق. ابوي، هذول اخوتي حريمه، ربيتهم وتعبت عليهم والله العظيم. امشي للمستشفى، امشي. بابا، بعدهم صغار. ياسمين ترى ترى.